يلا تفضل. اذن اشتري. يقول لك كم كتبت القصائد وكم بدعت الفريد وكم مثلت ربعي في محافل كبار، بس والله ما ادري ويش علم الجديد، كل بيت كتبته انت ترك الغبار، في تعابير وجهي والملاقى سعيد، بس في وسط صدري والمعاني غزار، شاقني يشوف منه يشوف هاليوم عيد، واستهاضت بيوتي بعد وضح النهار، والله اني يا امي وسط ربعي شديد، والله اني يا امي وسط ربعي شديد، لو تطيح دموعي ما خلفها انكسار، قوتي مع عزومي صامده كالحديد، جيت حرا عزيزا وسط ناس حرار. طيب تفضل يا توك الطيب. طيب بس شوي عشان اوقف مره واحده، عشان بوقف مره واحده، لا باقي نوزع عليكم الكيك، عشان اوقف مره واحده. تفضل يا سيدي.